السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله دوك نهضر لكم في هذا لا فيديو على زوج تاع المواضيع، دو كيسيون. لو بروميير سوجي اللي دوك نهضر لكم عليه هو حل انسكريبسيون اغاب اللي صابها بغوصلة في تلمسان، و جو في لا ديتايي. وهذه سا كونسيرن با مسجد مي سا كونسيرن بلوتو الزاويه اللي موجوده في تلمسان، في السونتر فيل تاع تلمسان. ولا دوزيام بارتي تاع لا فيديو دوك نهضر لكم على الاتجاه تاع المساجد تاع تلمسان ولا لوريونطاسيون تاع المساجد، باسكو حنا المسجد الي اورينتي بارابور القبله نتاعو و بارابور المحراب. دونك المحراب اوتوماتيكمون vous allez voir بلي حنا on a tendance à penser بلي القبله directement il faut qu'on soit absolument dirigé vers l'est, mais je vais vous donner les arguments pour vous expliquer علاش حل الجوامع نتاعنا ولا الجماعه في لافريك دو نور، باسكو سوسي فري حتى في مصر وتونس والمغرب بلي الجوامع هاد لي موسكي ne sont pas tournés à 100% vers l'est, mais je vais vous donner les arguments pour ça et vous allez comprendre. Alors, donc avant tout نوليو نحل لا كيسيون اللي جاو الناس خصاتني لا سيمين ديرنيير ديك لا فيديو تاع الحفاظ على التراث ولا بريزيرفاسيون كونسيرفاسيون تاع لي مونيومون تاع تلمسان. سيتي ان سوجي تري انتريسون والناس elle a été très sensible par rapport لهاد لا كيسيون que j'ai abordé la semaine dernière. واحد سقساني قال لي quelles sont les solutions par rapport باش نحافظوا على التراث وباش نحافظوا على الاثارات، باسكو سو سون كما نقولوا لي تيموان. هاد الاثارات البلاد اللي ما عندهاش التاريخ، اللي ما عندهاش الاثارات اللي تشهد باللي هاد تال سيفيليزاسيون فاتت ولا تال هاد اللي ما عندهاش التاريخ، ما elle n'a aucune identité. C'est une civilisation perdue, mais elle n'a aucune identité. En Algérie, il y a beaucoup de civilisations qui ont disparu, les ما سمعناش عليهم du tout. Donc حنا ماذا بينا الشيء اللي راه باقي في تلمسان وباقي في الجيري. كي نهضر على تلمسان نعاود لكم اونكور اون فوا سوسي فري بور لي زوتر فيل تاني. كي نهضر لكم على هاد الاثارات وعلى هاد الشواهد التاريخيه اللي عندنا لازم نحافظوا عليها، باسكو سي تري امبورطون، سي نوتر ايدونتيتي، سي الشخصيه نتاعنا، سي التاريخ نتاعنا، وهذا الامر لازم يهمنا او بروميير دوغري. الوغ كال سون لي سوليوشن باش نكونسيرفيو هاد الاثارات ولا باش كما نقولوا pour les préserver. Alors, d'abord, il faut savoir que là, normalement, l'architecte ou le bureau d'études qui gère le monument a une devise, des principes qui لازم يحترموا. Ces principes sont premièrement conserver d'abord. لازم نحافظوا le maximum على هذاك الاثار اللي نصيبوه ولا هذاك الاثار اللي عندنا ولا هذاك الاثار اللي راه مناسي باش يتهدم ولا مناسي دو ديغراداسيون، باسكو سي فري كو بارفوا ما عندنا ما نعملوا لا ناتور المناخ كل شيء اثر على هذيك الاثارات. دونك دي فوا لوم ني با ريسبونسابل دو سي ديغراداسيون. دونك حنا كي نحاولوا ندخلوا في هذه المحافظه ولا في هذه لا بريزيرفاسيون لازم premièrement il faut conserver d'abord la conservation. ثانيا لازم réparer, il faut qu'on répare, ما نهدموش. il faut qu'on répare, il faut qu'on soit méticuleux, il faut qu'on soit très précis في la réparation تاعنا. ثالثا et ça c'est la dernière étape اللي لازم l'architecte ولا البيرو ديتود ولا لي جون كومبيتون اللي خاصهم يدخلوا في هاد الاثارات. لازم سكون ابل لازم il faut qu'il fasse ce qu'on appelle le remplacement ou la remplacer. mais ça هاد la manière de dire ولا هاد l'intervention pour remplacer quelque chose. مثلا يكون عندك حي جامع طاحت له حل قرده من الحيط ولا on veut la remplacer. لازم absolument il faut surtout utiliser cette étape comme un dernier recours في la réparation ou un dernier recours في la conservation ou l'intervention au niveau des monuments. Donc هذه الحاجة. ثانيا دونك لازم اون ايكيب كوم جو لي دي لا ديرنيير فوا. خاص هاد لاكيب تكون كومبيتونت، لازم يكون عندها امكانيات ماديه بشريه علميه، لازم دي هيستوريان، لازم دي زاركيولوج، لازم دي اكسبير ان ماسونري، لازم دي اكسبير ان ماتيريو دو كونستركسيون. كامل هادوك لازم دي اسوسياسيون، لازم لو سيتويان السكان هما ثاني الوالا هما اللي qui sont concernés ou qui sont pris en considération في هاد لا ريستوراسيون. لا ماشي
il faut que حال الارشيتكت ولا حال بيرو ديتود ولا حال الناس اللي عندها مسؤوليه في هذا الموضوع ولا في هذه التدخلات، لازم هذيك التدخلات تكون سيبلي، ماشي على حساب الهوان تاعهم، ماشي باسكو خاصو يشوف هذاك المونيمون هكذا دونك لازم يخربوا فيه، لازم يخربوا فيه على حساب لور زونفي ولا نو، لازم تكون il faut qu'on soit neutre, il faut qu'on soit objectif، لازم نكونوا vraiment très bien préparés pour ce genre d'intervention. Alors donc الحاجه الثانيه اللي لازم لا سونسيبيليزاسيون، لازم الناس تحس باللي غير ساكنه في هذيك الدار الفلانيه وعندها قيمه، ولا ساكنه قدام هذاك الجامع الفلاني ولا قدام هذاك الحيط الفلاني، لازم يفو لي سونسيبيليزي، لازم نكبروا بهم، نكبروا كما نقولوا نعطيو قيمه للاثارات نتاعنا. كي تعطي قيمه للاثار نتاعك، كي تعطي قيمه للدار تاع هذاك الفلان اللي راه ساكن فيها، كي تعطي قيمه للجامع الفلاني، هذاك الوقت الناس تحس براسها باللي الشيء اللي راه في يديها عنده قيمه، دونك تحاول عليه وتحافظ عليه. دونك لا سونسيبيليزاسيون خاص تبدا من الصغر. الدراري الصغار لازم نعلموهم ونقريوهم ونفهموهم باللي هاد الاثارات علاش كيفاش. دوك في المدارس مثلا نقريوهم، في المتاحف تعبيهم تخرجوا المتاحف، يفو لي سونسيبل، يفو لي زيكسبوزي لهاد لا ريشيس نتاعنا هيستوريك. ولازم مثلا انا جوغي ايمي مثلا في البروغرام سكولير هكذا يفو كيز اورغانيز دي سورتي كولتورال، يعبيو الدراري لي موزي، يعلموهم يوريو لهم يفهموهم. واليوم راهم كاينين دي نوفيل تكنولوجي، راه كاين لا 3D، دونك نقدو on peut facilement les sensibiliser هاد لي بتي زونفون هادو كي يكونوا صغار avec les nouvelles technologies، باسكو الدراري الصغار اليوم بالك يحبوا تو سكي انفورماتيك، تو سكي فيزوال، تو سكي كولوري، هاد الصوالح ولا تو سكي ressemble à peu près les jeux vidéo مثلا. دونك نقدو réfléchir à une méthodologie اللي تقترب بزاف من الصوالح اللي يهمهم، الصوالح اللي هما الدراري هذوك يحبوهم. دونك on va on va créer des diversions avec des nouvelles logiciels et tout pour les capturer et pour attirer leur attention. كاين الحاجه الفلانيه هذا على الدراري. دونك لا سونسيبيليزاسيون ملي يكونوا صغار وحنا مام حتى الانسان مثلا كل واحد عنده دي فامي دراري في لا ميم شوز، يوري لهم يعلمهم، يخرج ولادو لي موزي، يعبيهم دي سورتي ايدوكاتيف هكذا باش يوريو لولادهم وباش توريو لولادكم وتعلموهم وتفهموهم. vous allez voir بلي الولد والله لي زونفون s'intéressent à ça. il faut juste trouver la méthode, il faut juste trouver كما نتوما الكبار حنا اللي كبار، il faut juste qu'on arrive à trouver هذاك لو بوين كومان ولا هذاك لو سونتر تاعهم اللي بيه هاد الدراري فون اتر اتيري في هذا لو دومين تاع لي مونيمون تاع ليستوار. دونك كاين حاجه واحده اخرى ثاني اللي ça se pose souvent هذا البروبليم، سي لو بروبليم ديريتاج لا سكسيسيون. مثلا واحد عندهم واحد الدار، دونك مول الدار يموت يا واسمي عملو، دونك يمشيو يقسموا هذيك الدار وباش يدخلوا بها دراهم، دونك يمشيو يبيعوها. سبيكولاسيون فونسيير كما اللي هضرت عليها هما لو بلوز امبورطون، خصهم يدخلوا الدراهم ويقبضوا بهم بي امبورط، دوك حتى يهدموهم ولا. دونك لازم هنا تانيك الناس اللي عندها مثلا مانيش نقول لكم ما تبيعوش، كاين الانسان اللي محتاج عنده دراهم مانيش نقول لهم ما تبيعوش، نو بصح تقدروا تبيعوا لحد الناس اللي راهم ماشيين يحاولوا لكم على الدار نتاعكم، الناس اللي راهم ماشيين يحاولوا على الحيط الفلاني، الناس اللي راهم ماشيين يحاولوا على لي سوفونير نتاعكم، باسكو هذيك الدار راها فيها لي سوفونير نتاعكم، فيها لونفونس، السوفونير ملي كنتو صغار تاع بوكم تاع موكم، نقولوا الريحه تاع والديكم. دونك هذوك الناس اللي يجيو ويحبوا يشريو عليكم الدار لازم يكونوا واحد الناس اللي متربيين متادبين، اللي راهم ماشيين يحاولوا لكم، متربيين متادبين دان بوين فيو هيستوريك، دان بوين فيو باتريموان، ارث اللي هما راهم ماشيين يحاولوا لكم على هذوك. صافي بليزير تجي فايت هذاك الكارتي تشوف داركم مازالت واقفه، ما مسي السكان تاعها تبدل، صافي بليزير تقول يا هذه دارنا كنا ساكنين هنا وي سا مغابيل تال. دونك لازم كي تجيو تبيعوا ولا تجيو تعملوا هكذا اون سكسيسيون ولا لازم فو ريفليشير à une manière زعما ماشي لا بلو جوست مي كما نقولوا qui vous permet de
sauvegarder au maximum et perpétuer هذاك الدار نتاعكم ولا هذاك المونيمون الفلاني ولا هذاك الجامع الفلاني بو امبورط باسكو الجامع كما قلت لكم دي فوا ما يجي بين الديار دونك لو كان ديك الدار تنهد راه فا افيكتي لو مور تاع الميتويان تاع الجو اكسيتيرا اكسترا دونك هذه ثاني كي لوتر شوز اوسي كي هاد الناس اللي كيجيو يبيعوا ولا فالوريزي لو باتريمون تاعنا دونك اورغانيزي des sorties touristiques des sorties هكذا لي توريست يجيبوهم في هذوك لي كارتيي كيشوفوا الناس هذوك اللي ساكنين تما كيشوفوا بلي راه حنا راهم السواح راهم يجيو يسانتيراس للكارتي نتاعهم ميتو دونك حتى هما راهم ماشيين يهتموا بديارهم وراهم ماشيين يبريزونطيوهم سو لور بلو بال فورم يزوقوهم يبنتلوهم يتحفوهم دونك هذا كما نقولوا اعاده الاعتبار لهاد المدن التاريخيه كسوا في تلمسان ولا في لي زوتر فيل ثاني كاين حاجه لازم ليطا parce que اليوم quand on parle d'un monument classé c'est le monument et la propriété تاع l'état بصح الدوله في بعض الاحيان ما elle peut pas gérer كامل هاد لي مونيمون donc il faut réfléchir بالك il faut كما نقولوا transmettre ولا il faut un peu céder هاد لي مونيمون ما توليش الدوله تتحكم فيها 100% مي بلوتو au niveau de la ولايه مثلا الولايه تاع تلمسان تولي هي تتحكم مباشره في هذوك لي مونيمون وباش هكذا لا ريستوراسيون تاعهم والانترفونسيون تاعهم تولي ساهله باش ما يبقاوش يفوتوا بوزاره الثقافه وزاره الشؤون الدينيه وهاد الصوالح دونك il faut simplifier كما قلت pour intervenir rapidement facilement et efficacement في هذوك لي مونيمون كاين ثاني كاين حل اون ميثودولوجي ولا كاين اون استراتيجي اللي عملتها لاسبان ولا الماروك سي كو اليوم مثلا عندك واحد الدار تاريخيه كي دات دو 11 12 13 سيكل دونك لازم نعملوا فيها مثلا نقدوا هذيك الدار ماشي نمدوها للدوله مي نخليو الدوله هي تتدخل فيها انت راك بروبريتير فيها راك ساكن فيها الدار دارك العقد على اسمك بصح النهار تحب تخرب فيها تحب تموديفي حاجه فيها ما تصرف والو من جيبك ما تحطش فرنك من جيبك مي لو بلوز امبورطون مي سي الدوله هي اللي تتدخل فيها باش تتدخل بطريقه معتبره بطريقه علميه طريقه اللي توالم هذيك الدار وما راكمش ماشي تشوهوا لا فاساد ولا تشوهوا لاركتيكتور ولا لو بلان تاع هذيك الدار دونك جو بونس كو هاد لا ميثودولوجي انا نحب هاد لا استراتيجي سكو تخليو الدوله هي تتصرف في داركم مي بصح ما تخربوش تبان وما تصرفوا والو من جيوبكم قال هذاك الحيط راه ماشي يطيح هاني ماشي نخرب في هذيك الحيط الفلاني تاع الصاله ايتو اوكي تخرب فيه حاب تعمل دي ترافو دو ريستوراسيون ولا تو ديبوز ان بروجي تو ديبوز تجيب الدوله هي اللي تختار لك لاركتيكت هي اللي تختار لك بيرو ديتود هي اللي تختار لك لي ماتيريو دو كونستركسيون كامل هذاك الشيء تختاره لك وتوجده لك بصح كي تخرب لك في دارك تخربها بطريقه صحيحه وسليمه ce qui permet de perpétuer et conserver هذوك les monuments et ainsi هذيك المدينه كامل هذيك la ville historique sera conservée pour les générations futures. Donc je pense quelques points qui pourraient être intéressants où là on pourrait au moins réfléchir par rapport à ça au lieu de laisser هكذا الديار يطيحوا ولا الناس سامحه فيهم ولا au moins زعما باش نحاولوا faire parce que des fois on peut pas c'est vrai c'est très difficile بصح au maximum on peut sauvegarder on a les moyens il faut juste un peu de courage et de motivation. Alors نوليو اليوم l'inscription arabe هذيك اللي ما جا في هذيك الزاويه في تلمسان. راه هذه الزاويه سي الزاويه الطيبيه ولا الزاويه تاع مولاي الطيب وكاين واحد الدرب كيسمو درب مولاي الطيب. هذا الدرب مولاي الطيب ما يجي في التفراطه سيتادير قبل ما تدخلوا المدرسه كي نجيو هاودين المدرسه ساحه الشهداء كاين واحد الدرب سوغ لا دوات اللي يخرجنا ديريكتومون عند الجامع الكبير وهذاك الدرب يسميوه الدرب تاع مولاي الطيب. تقدروا تدخلوا له من لا غو د لا بي c'est-à-dire من الفوق نجيو ماشيين على الجامع الكبير شغل راه حنا ماشي للمارشي ديك لا غو د لا بي اللي ماشي كوتي لا سي بي ا ومن تما كتدخلوا اغوش نصيبوه دي فوا يسميوه الدرب سيدي سعد
باسكو سيدي سعد تما كان حلوالي تما بصح هذاك اون رياليتي كيسمو درب مولاي الطيب باسكو كاين هاد الزاويه الطيبيه وهاد الزاويه سي اون كونفريري ريليجيوس كما اللي كاين بزاف في لاجيري في تلمسان وتنتمي هاد الزاويه للشيخ نتاعهم الشيخ نتاعهم il s'agit de الشيخ نعطيكم اسمه الكبير هو الشيخ مولاي الطيب بن سيدي محمد بن سيدي مولاي عبد الله الشريف الوزاني هو زاد في وزان au cours du 18e siècle au nord du Maroc ou comme vous le savez باللي عندهم هكذا des fois ils ont des annexes هكذا des confréries في الجيري مثلا سيبو الطيبيه القادريه الدرقاويه بوتشيشيه العبريه كاين بزاف التيجاني كاين بزاف دو هادي كونفريري وهذه عندهم الزاويه نتاعهم تما وبغاو سلاف هذاك الدرب مولاي الطيب تفكروه ما يجي كما قلت لكم عطيت لكم الناس تدخلوا فيه وبغاو سلاف صابين انسكريبسيون فيه alors غير l'inscription غاسم كاتبين فيها c'est comme une plaque de dents ولا de حبوس on peut la classer ainsi غاسم تقول هاد لا plaque elle fait 0,63 mètres de largeur et 0,32 non 0,63 de hauteur et 0,32 de largeur فيها 16 سطر غاسم كاتبين بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد اشترى معظم الأرض الخلاصة المرتضى أمير المؤمنين مولانا حسين باي هذه الدار المجاورة لفران الزمالة ولدار بن وارث الشهيرة بدار بن الحاج عاشور علي المختار جنار ب60 مثقال ذهب صرفت الجزائر بمصريتها على باب الدرب وحبسها على الولي الصالح مولاي الطيب القاتل في وزان ابن الشيخ البركة مولاي محمد بن عبد الله الشريف بشهادة الخير بن الحاج سليمان وبشهادة السيد محمد السقال الذي أمر على كتب هذا الحجر عام 73 و100 و1000 donc 1173 ce qui correspond à peu près à 1159-1160 donc là on peut voir que c'est une اللي عملها هو مولانا حسين باي donc c'est une intervention ottomane وقت الدولة العثمانية c'est ça ce qui explique هذيك la date 1173 ce qui correspond à peu près 1759-1760 وهذا حسين باي قال لك هو حكم 3 سنين بايلك تاع لوغاني تاع الويست عاف التالي لي باشا تاع الجي ما حبوش ومشى قال لك هذا حسين باي مشى تخبى عند لي اسبانيول في وهران عاود الى دوموندي ليكزيل ومشى لمصر ومات تما دونك هذه على لانسكريبسيون هذه تصيبوها مازالت هذيك الزاويه مازالت كاينه تمشيو دير مولاي الطيب غير تما كما قلت لكم في التفرطه حكا حد درب تما كانوا بكري يسمروا فيه الصبابط تطلعوا معاه وتسقسيهم الزاويه اللي كاين تما الزاويه الطيبيه يوريوها لكم وكاين هاد لابلاك تصيبوها تما دونك نوليو دروك لو دوزيام سوجي على لورينتاسيون تاع لي موسكي تاع تلمسان لي موسكي تاع تلمسان elles ne sont pas القبله نتاعهم كنت هضرنا بزاف على هاد لي موسكي القبله نتاعهم elle n'est pas dirigée vers l'est exactement donc elle est dirigée vers كاين حجوامه qui sont sud-sud-est وكاين d'autres qui sont dirigés vers pardon excusez-moi كاين des mosquées qui sont dirigées sud-sud-est et est-sud-est donc sud-sud-est et est-sud-est donc on peut citer مثلا sud-sud-est on peut citer la grande mosquée la mosquée de Sidi Boumedine ou la mosquée de Sidi Ibrahim al-Masmoudi celle qui est dirigée vers sud-est نصيبوا مثلا جامعة سيدي بن الحسن التناسي تاولا الإمام سيدي الحلوي سيدي الحسن et en plus on peut trouver مثلا celles qui sont dirigées vers est-sud-est comme المنصورة ولا مثلا des fois نصيبوا هذاك الموزولي تاع سيدي المجاسي اللي ماجي في العباد السفلي donc هنا on peut voir باللي effectivement الجوامع تاع تلمسان ماشي كامل dirigé exactement vers l'est بصح علاش هاد لا كيسيون elle a été posée العلماء بكري ça les a pas dérangés قال لك وي تجوز الصلاة في الجوامع اللي ne sont pas orientés à 100% vers l'est يقول لك زعما القبلة سي شرط من شروط صحة الصلاة ويقول لك فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره c'est-à-dire فولي وجهك شطر المسجد c'est-à-dire زعما il faut pas fixer il n'est pas obligatoire de fixer à 100% الكعبة d'ailleurs ولا المسجد الحرام on peut tout simplement être dans في الجهة
تاع المسجد الحرام. سي با لا بين دو شيرشي اكزاكتومون هادو. بون اليوم عندنا لي زوتي، عندنا لي بوسول، عندنا لانفورماتيك، عندنا بوكو دو مويان ou qui peuvent déterminer l'orientation تاع الكعبة ou l'orientation تاع المسجد الحرام sans aucun problème. بصح le plus important pour simplifier, le plus important c'est que القبلة ما تكونش ضروري ما نضربوش القبلة بالظهر نتاعنا. Il faut qu'on soit au moins orienté plus ou moins vers l'est. Voilà, plus ou moins vers l'est. C'est pour ça الجوامع تاع تلمسان كما قلت لكم كان يصيبوهم dirigés vers sud-est ou la sud-sud-est ou la est-sud-est. Donc il n'y a pas de problème sur ça. La question elle a été posée à plusieurs reprises. Les ulama تاع بكري ça les a pas gênés. Le fait que ces mosquées elles sont pas orientées à 100% vers l'est, parce que tout simplement ça correspond l'aya القرآنية فولي وجهك شطر المسجد الحرام et non pas cibler, chercher à 100% القبلة. Alors, علاش تانيك هاد la question a ressurgi dernièrement parce que كي جاو يعملوا المسجد الكبير في Alger قال لك oui l'orientation تاع القبلة ما n'est pas est-ce qu'il faut l'orienter à 100% vers الكعبة ولا لا, sachant que les autres mosquées تاع الجزائر ne sont pas orientées à 100%. donc العلماء فتاو والعلماء تاع بكري ça les a pas gênés والعلماء تاع بكري تانيك اللي كانوا يقريو في الجوامع اللي كانوا يصليو في الجوامع تاع تلمسا ولا تاع المغرب العربي ça les a pas gênés du tout le fait que Qibla ne soit pas dirigé à 100% vers l'est. وكاين حاجه ثاني كون دوا سافوار بلي بكري كانوا كاينين العلماء كانوا كاين دي ماتيماتيسيان كانت عندهم qu'ils avaient des calculs mathématiques très compliqués sophistiqués qui permettaient de définir et de déterminer la boussole. C'était comme des boussoles comme l'astrolabe et tout qui permettaient de déterminer le qibla. Et aussi il faut pas oublier بلي حنا في الدين نتاعنا on est très lié l'astronomie, c'est-à-dire النجوم القمر والهلال parce que حنا رمضان ولا العيد نحدوهم en fonction de الهلال ولا رؤية الهلال ولا لا. البكري كانوا العرب الرحالة كانوا يتمشوا في الصحراء donc ils avaient هاد la connaissance تاع النجوم pour s'orienter, l'étoile polaire etc. donc ils étaient très c'était des astronomes comme مثلا الحباك في تلمسان. c'était un très grand savant, il a optimisé l'astrolabe, il a fait énormément de livres qui parlent à l'astronomie, donc c'était un astronome très compétent. سيد البناء تانيك. donc هاد العلماء تاع بكري كي هاد الجوامع نبناو وكانوا même si القبلة نتاعهم n'était pas à 100% orientée vers l'est, toujours est-il c'était complètement toléré et acceptable وكانوا يصليو فيهم بلا ما يعملوا هاد الفتن. باسكو بارفوا الناس تحب تخلق الفتن في المسلمين. هذه كاين حل il y a quelques années حل جماعه خرجت باش تخلق الفتنه في الدين ويحبوك ما نقولوا يدخلوا بين الضفره واللحم. قال لك وي قال لك الجوامع المغرب العربي ne sont pas orientés à 100%. donc est-ce qu'il faut corriger القبلة, il faut pas corriger. قال لك ثاني الناس اللي تصلي في الدوزيام ايطاج تاع الجوامع قال لك وي صلاتهم باطله. علاش؟ باسكو راهم ils ne sont pas orientés directement vers الكعبة اللي زعما الدوزيام ايطاج في المسجد الحرام parce qu'ils sont pas orientés directement vers القبلة mais plutôt ils sont au deuxième donc ils sont au-dessus. donc يبقاو يدخلوا هكذا كما نقولوا كما الخوارج سي صا يدخل يخلق لك الشك في عقلك يجيب لك حل مساله يمشي يحوس على هذيك لا بتيت بات يدخل بين الضفره واللحم. الوغ كو الدين نتاعنا سي دين واسع. الدين تاع c'est une religion qui ne met pas de pression ما تضغطش على الناس. bien au contraire il y a beaucoup d'exceptions. وكاين مثلا اللي ما يحبش اللي ما يقدش يصوم يقد يفطر elle nous a facilité. c'est une religion facile à pratiquer الدين الاسلامي وربي nous a facilité الدين تاعنا. مي كاين الناس اللي يحبوه هما يخلقوا هذوك المشاكل نوتامون في هذه ليستوار تاع القبله اللي يقول لك نو ما تصليوش الفوق يفو. مام دي فوا كاين شي ناس اللي نصيبوهم ثاني في الجوامع كاين شي ناس يسون اورينتي على حساب لي بوسول باسكو اليوم كل واحد عنده لا بوسول دونك يجيب لا بوسول دونك يسوريون فير القبله على حساب لا بوسول نتاعو. الوغ كو القبله اللي عملوها جدودنا كاين شي ناس ثاني كي سون اورينتي فير. دونك دوكو الناس خلق الفتن في وسط الجوامع. il faut faire très attention. ما تسمعوش لهادو اللي يحبوا يخلقوا الفتن واللي يحبوا يفرقوا شمل المسلمين.
الجوامع نتاعنا سون تري بيان اورينتي والأورينتاسيون والقبله نتاعهم اي صحيحه والصلاه نتاعنا في هذه الجوامع صحيحه ومقبوله وما كان اوكين ديسكسيون. العلماء تاع بكري اللي يزيتي ان دوغري دو سافوار تري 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 زيلفي وكانوا يصليو فيهم وكانوا يقراو فيهم وما كانوش الناس كامل تناقش باسكو هاد لي بتيت كيستيون منين تخرج هذه من الناس اللي فاضيه شغل. كي نكونوا فاضيين شغل ما عندنا ما نعملوا نبقاو نتفلسفوا كما يقول لك فلسفه الحمار فمات جوعا. نبقاو نتفلسفوا نبقاو نيسي دانتربريتي لي شوز على هوانا اون فا تري لوان دون لانتربريتاسيون اي فينالمون سا نو كري ان بروبليم. وهذا علاش كما قال ابن رشد رحمه الله افيرواس لو غران فيلوزوف ميدسان اندالو قال لك الجهل يخلق الفتن والفتن هذا التعصب وهذا الارهاب يجي من الجهل. الناس اللي ما تعرفش اللي ما تقراش وليو الكتوبه وتشوفوا هذه قضيه تاع القبله الا ايتي تريتي باغ العالم خليل المالكي اللي في تلمسان ولا في المغرب العربي سيتي علامه كبير اللي الكتاب نتاعو يسميوه بارفوا سيدي خليل. يقول لك قريت الكتاب تاع سيدي خليل سي في الفقه المالكي وفيه المساله على استقبال على تثبيت القبله وتصيبوا هاد لا كيسيون لا ايتي بوزي. وهو ثاني كي لا دي بلي il ne faut pas il faut القبله il sait pas avoir à 100% l'orientation تاعها mais il faut juste qu'on soit dans le champ تاع القبله. ils n'ont pas absolument trouvé l'orientation. غير عندك اون بوسول طو ميو بصح غير ما عندكش اون بوسول ني با دو بروبليم. المهم تكون في هذيك لا ديريكسيون ماشي لازم لك فريمون او ميليمتر بخي. يقول لك il y a une c'est relatif il y a un degré de qui nous permet de faire la prière. كما مثلا في الجامع كي تكون الصفوف كي نكونوا هكذا في الصفوف نصليو الجمعه الامام اللي اورينتي فاغ القبله شحال كاين واحد دغيغ الامام ديريكتومون دغيغ الامام كاين واحد سي غير واحد. وهادوك اللي يكونوا في شغل كوتي في الاطراف هادوك يسون بعاد بورتون الجوامع راهم دو بلوز بلو كبار. اسكو هادوك اللي راهم شغل لي كوتي هادوك الصلاه نتاعهم غالطه؟ نو صلاتهم صحيحه بيان كيل سوا ان بو بلوز الواني على القبله نتاعنا. وهاد لا كيسيون تانيك الشيخ بن سالم celui qui fait partie de جمعية بن يونس آيت سالم c'est un savant تلمساني راه هو تصيبه في دار الحديث. il fait partie de جمعية العلماء المسلمين و il a répondu لهاد لا كيسيون لي باسكو بزاف هكذا الناس بالانترنت يحبوا يخلقوا الفتن ويلعبوها يفهموا في هاد الامور تاع الدين. دونك ما تقلقوش لي صاركم القبله تاع المساجد تاع تلمسان راها قبله صحيحه ou c'est pas la peine de s'orienter différemment à l'imam. Non, soyez au même niveau que l'imam, il n'y a aucun problème. Salat مقبولة وربي كريم ويقبل الصلاة تاع الإنسان. Oui, علاش راني نهضركم على هادشي؟ parce que on peut se poser la question نقولوا علاش. Allez, on va un petit peu réfléchir. On peut se poser la question نقول لك علاش العلماء تاع بكري ils n'ont pas cherché absolument à orienter le مساجد للست كما حنا اللي راحنا نعملوا بلي بوسول تو. لا كيسيون كي سو بوز نقول بالك كي جاو يبنيو هذوك الجوامع بالك كانوا كاينين ديار اكوتي دي دو كوتي دونك هما حبوا يعملوا الجامع والقبله تاعو ils ont un peu essayé de mettre القبله dans un espace très limité dans une zone géographique très limitée parce que كانت ديار sur de part et d'autre ولا ميتويان هذاك الجامع. بصح هاد لا تhéorie n'est pas juste. علاش؟ باسكو كاين شي جوامع اللي مبنيين في تلمسان اللي الديار ما كانش بتاتا سوغ لي كوتي نهار اللي نبناو. مثلا سيدي بومدين الجامع نتاعو كي نشوفوه نعرفوا باللي نحسوا باللي جامع نحط
وتوت اوتور ديار عاود من بعد جاوه سيد الحلوي باغي كيبني لنا الجامع وياك اكستراميروس خارج على تلمسه خارج على الحيطه تاع تلمسه دونك هذيك الجهه ما كانش فيها الديار دونك كيبنى ابو عينان فارس كيبنى سيد الحلوي فإن يافي با ديار عمل الجامع دونك علاش يلوغي بو اورينتي القبله نتاعو 100% لاست نو مي بصح القبله نتاعو الي اورينتي effectivement vers l'est mais c'est il n'a pas cherché à trouver et à capter absolument le Kaaba باش pour qu'elle soit القبله tournée vers 100% vers donc مثلا تانيك المنصوره كي بناو جامعه المنصوره القبله نتاعها ني با tournée vers l'est à 100% دونك بكري كانت الناس عارفه والعلماء نتاعنا كانوا عارفين باللي القبله il ne faut pas ils avaient très bien compris الايه فولي وجهك شطر المسجد الحرام ils ont très bien compris الايه باللي c'est pas la peine de trouver au millimètre près la direction تاع المسجد الحرام ولا تاع الكعبه كي نجيو نبنيو في تلمسان ولا في لي زوتر كاينه هذا سوسي فري حتى في المغرب وحتى في مصر في تونس القبله ني با 100% pourtant الصلاه صحيحه il n'y a aucun problème sur ça كاين تانيك اون بو كاين شي ناس تانيك اللي يحبوا يتفلسفوا يقول لك بكري عقبه بن نافع ولا الفاتحون الوالا كي كانوا يجيو لافريك دو نور في شمال افريقيا يقول لك كيفاش كانوا بكري يعرفوا بورتون العلم مثلا العلم عند العرب والمسلمين دورون الفتوحات ما كانش متطور بزاف يقول لك كيفاش كانوا يعرفوا لورينتاسيون تاع القبلات وكيفاش مثلا عقبه بن نافع كي جاي يعمل المسجد في تونس كي مسجد عقبه بن نافع في تونس comment il a trouvé le sens تاع القبله mais il faut savoir بلي بكري كما قلت لكم العرب كانوا c'était des grands voyageurs c'était des nomades وكانوا يفهموا في لاسترونومي وكانت عندهم كما نقولوا عندهم دي تكنيك bien que ça soit pas des techniques كما نقولوا très très sophistiquées mais كانوا يعرفوا les directions كانوا يفهموا في هذه الامور هذا علاش plus tard هذه techniques ont été transmises et ça permet de développer l'astronomie et les arabes ils étaient les musulmans c'était d'excellents astronomes roumains qui ont vraiment révolutionné le monde de l'astronomie, notamment avec l'astrolabe, les boussoles. Je vous rappelle que la boussole, elle n'a pas été utilisée jusqu'à le XVIIe siècle en Occident, alors que l'arabe, il l'utilisait bien avant parce que c'était l'astrolabe. Donc, nous, comme الدين نتاعنا متعلق بزاف بالقمر بالشمس بهاد الصوالح وكان عندهم على j'ai trouvé باللي je peux vous le donner allez j'ai trouvé on dirait une boussole qui permet والله elle date du XVIe siècle. C'est un livre où il y a une petite boussole où vous pouvez trouver comme les directions تاع الكعبة تاع القبلة en fonction des villes c'est bon Bagdad, Halwan, Dimashq, Halab, Misr, Qahira en tout cas c'est vraiment très sophistiqué les calculs mathématiques اللي on voit بلي هذوك الناس كانت تفهم وكانوا عندهم حتى هاد لا بوصول elle permettait non seulement تعطيك اوقات الصلاة شغل الرزمانه وتعطيك ثانيك القبله وتعطيك ثانيك حتى تاع قوس قزح وقتاش قوس قزح l'arc-en-ciel كان يخرج وهذه si vous voulez je peux vous l'envoyer هذا le document vous pouvez le lire et je vous garantis والله je vous garantis باللي vous allez vous rendre compte باللي الناس تاع بكري العلماء تاع بكري تاعنا حنا المسلمين ils étaient à un niveau de degré de savoir très élevé donc ما تقعدوش تسمعوا لهاد الفتاوى اللي تجينا sous forme de conserve à travers la télé ou à travers la radio واللي الكتوبه نرجعوا للعلماء نتاعنا كما قلت لكم plusieurs fois نرجعوا للعلماء نتاعنا نقراو في الكتوبه vous allez voir باللي beaucoup de questions ont été interprétées وما يشقاش نقعدوا حنا on peut facilement éviter هذه الفتاوى اللي تخلق الفتن وتخلق الشك في نفس الانسان. Donc voilà, c'est fini pour aujourd'hui. Merci beaucoup pour vos messages. Merci pour votre écoute. Barakallahu fikum. نقول لكم ان شاء الله à la semaine prochaine. نقول لكم في الأمان. السلام عليكم.